ويدير رابطه، راح دير شعرها، مازال ما ديتش مسكينه بنتي بغيت تزوج. انا تاني راني دايرة rendez-vous عند la coiffeuse. تاني تروحي تكوافي؟ انت راكي كبيرة صاي. كبيره؟ انت هي الكبيره. قلت لك ديري في الدار. مالكي يما مالكي؟ سنوسي قال لي روحي. سنوسي قال لك؟ سنوسي راه يحكم، ولدي يحكم، وانا هي اللي راني نقرر ما تجيش. دروك انا راني متزوجة بالسنوسي ولا بيك؟ قد يا نور، الطعام اللي راه واجد في الكوزينة والقهاوي ولا خرج، فين يديرهم؟ لا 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 لا، ما تروحيش تروحي لا تكوافي لا والو. سقمي، ديري الطعام، ديري كاع صوالح وكوافي في الدار. فيكم تغيروا من الكنة علاه؟ تروحي لي انايا تجري لي برا، الكناين يبقاو يدلوا دروك، العجوزة في الدار والكنه برا الدور. بنتك راكي غير تعطيها في الدراهم وتكوافي وكاع، وانايا مخليتني للتمارة، ما نسمعلكش. يا ليش؟ دخلي عقبيه، دخلي. غادي شوي نوري لك شعري، غادي تخلعي تخلعي تخلعي. كراكي الحزة غاية. غاية، تمي تم، يا درا يا درا يا درا الشعر، يا درا يا درا بنتك الناطة كي راهي دروك. ايه درتيه؟ هوطيني الصرفة، شحال باقي لك بين شي السكر ونشري القهوة؟ الصرفة ما كيما هاو عروسة قاعدة تقولي لي الصرف. ها عطيتك 50,000 وحدها، قلت لك 50,000 روحي الاخري بيها. هادي قلت لها 50,000 قاعد تضحك عليا. هاي تسالني déjà، قولي لها العقبية شحال تسالني. 400,000. 400,000 قاعدة تشعر، هي شعرك حرج وزادة. وهداك هو ال prix تاع العرايس وكاع. بزاف 400، انا درتها 150. كاين شي ناس ما مش باغيين، على بالي على بالي. تي راكي تلعبي بشعرك وما كون يصيبوا قصوه لك، كون يصيبوا يفرغوا لك فيه قرعه لاصيد. ها حواج حواج على زعما لا راكي تهضري هكا قدامي، زعما علاه؟ او بنيتي او بالبركة عليك، سلمك اما سلمك. بالبركة عليها. صحة، راح يدك ندير القهوة. ماشي نديرو مع القهوة قهوة. ها روحي، ها العقبية هذيك علاش جبتيها؟ هذه مسكينة هذيك العقبية هي عاق شافني في la coiffeuse لصقت فيا، قالت لي نروحو معاك. شو قلت لك؟ خطيك من الصحابات، شو قلت لك؟ كي تزوجي صايخطيهم، في جايبتها معاك هنايا دروك، شو بين ندير لها؟ شاوي لا ما تقولي ليش كنتي لها عندي العرس. أو قلت لها عندي العرس. وحيدني. ماما. كشفتني وبدلتني لعبتي كي النساء كاع، ما قرصتكش، جايحة توري في صباحك. ناس تامي تكون في ديارها تزوج يقولوا كنتي جاب الخف، وانت جبتيها لي هنا حطيتيها لي. روحي روحي روحي. والله ماني طيبة القهوة. روحي روحي. مالكي؟ ها؟ قالك ما يجيش. والو والو، تحوسي عليا. الو بالعودة، قيس اش غادي تجي حمبوك شيا او قهوة. جيب ليش الناس بزاف، ها؟ هذا غير كمال، جيب لي انا كاع فاميلتك وغير انت وامك. خصنيش انايا القضية نقصني معي نقصني لا خاتم دير هادي. صح هي صح، دقيقة ماكي عقبيه بعد كي سمحي لي، كلشي راه جاي بالخف، كلشي جا بالخف، ما قديتش راني غير كعافه، راني واقفة. ايوا ما اخي كلشي جاب الخف، من بعد راني هنا معاك. يا عقبيه اختي في العرس نعرضك صاي. ايه العرس يكمل. تعرفي الباب؟ نعرف الباب، ما تورينيش. باب اي. طلي في روحك وبالبركة عليك. عرفوا العريس العرض يعرفوا يجي يقولوا لك نعاونوك ولا شي خاصك ولا هذا حبوك تركي مرت خويا راكي كي اختي في عود اختي. حبو قولي سنوتي شري لي ليمونات وشري لي الكاطو، ما راش عندي والله ما عندي. 400,000 التالية ديتها للزرقاء درت بها شعري. لا لا ديكا ما تعاوديهاش. السنوسي دروك راه مرته وبنته. يا شبابي، هما كيمشي خويا السنوسي، خويا السنوسي وسافي سالي شوي غير نتيا. قولي لامك راه على الدس، راني نشوف، حاسبيني ما نشوفش. كنتي لايا غير في الخبز تا وليتي تهضري تعرفي الهضرة. اما روحي سمعتي قالت بيت خصل لي الحرف. عيطيلها بين نخاف ما نخافش انايا. هو شوفي لي عرسي. ها شوفي شا قالت لي، قالت لي راعي عند امك تصرف عليك، خوك راه عندها مسؤولية. ما ديريش عليها، راهي غايره راهي ميته. زعما هي اللي تزوجتي بكري وما قعدتيش وما برتيش. انا نشري لبنتي، راني جاتك ال gâteau pâtisserie، غادي نحمر لك وجهك وتنوضي كملي التفوار تاع الطعام كيما قاعدة تما. الا تقتلي لي في بنتي بالقنطه الغيره المحساده الجايحه، كي كمل العرس ننهارك دروك مانيش لاهية. بتعبسوا لي فوق راسي. وهادي حماتك، او ديريها كي اختك وقفي معاها عرسها مسكينه، شوفي كي حالتها كي دايرة مسكينه، تا كبرت زوجت قاعدة تحرشي في قوة عليا. هذاك خوها وما يفوتهاش، يا تربحي العيبه. هذاك ولدي وانا هي اللي نحكم في الدار، باش نقولك. ايه هي قولوها مشايين. على بالك بلي اختك جا دارت لي ساعة خلوني شكان نكوا في شعري ولا من الصباح وانا نقضي. هذه ما ديريش على امها مسكين. اختك هذيك من الصباح وهي عند la coiffeuse كاع ما جات عاونتني. هذيك عروسة عندك وافي، انتي تعاوني ما صح معليش، فوتي هذا العرس ومن بعد ساعة. وامك تاني قالت لي روحي قضي وانا هي اللي نحكم، سنوسي ما يقرر والو. هاني نقول لك فوتي ومن بعد ساهل. قلت انا يدي تهضري وما يهضروا، كي ندير انا نطرطق راسي، خليني نزوج البنت ومن بعد ساهل. هم حاقريني. وقيلا جاو السنوسي قال لي قولي لما راهم في الطريق راهم جايين. ايه تفضلوا تفضلوا، ريحوا ريحوا تفضلوا. الله يسلمك ربي يخليك، احنا بركة. صحيتي الحاجة. تفضلوا. صحيتي يا الحاجة. وين نريح ما وين نريح؟ سمع فيها سمع حدايا. ايه صح. بالبركة عليكم. ريح. سنوسي هاك باركو مسعود، باركو مسعود. هاكي صحيتي صحيتي صحيتي، راه بنتك، هاي بنتك، هاي شابة عروستنا، الله يبارك. هاي الحمد لله، كي راك ولدي بن عودة تغايا لاباس. اه الحاجة يا حمد. هيا ندخلوا في المهمة، راه الوقت راه. ها شوف يا بن عودة ولدي، ها راه عندك 20 مليون تعطيها لي، وعندك زوج كباش. زوجة ما كي الحاجة. حاجة الشروط، حاجة تاع شاد الشروط. الولد راه متفاهم مع البنت، هما وما عندكش الشرطة. اي حاجة نديرو الخاتم بعد الساعة نهضرو بشوية. 10 سنين وانا معاه، خليه يدير لي الخاتم. صايم خليه يدير لي الخاتم. الخاتم. خاتم، دير لها الخاتم، دير لها. بارك عليك. بارك عليك بنتي. بالبركة عليك. الله يسلمك ربي يخليك. هاو نسيت والذهب، راني باغية نمشي بعد هذوك الغلاط تاع الحق بتولي، وراني باغية واحد 3 خواتم ولا 7، هيا تعمروا لها ودنها وتزيدوا رقبتها. احنا شنو داير؟ والله يسهل. المهم لهنا هذا كاع وتزيدي لهنا. إيه لهنا يا ربي سيدي، ما دام نطلبوا لهنا لهنا لهنا. الولد راه متفاهم مع البنت، تفاهموا وقول لها السنوسي. تي امك مالها؟ على بالك بلي رانا متفاهمين على العرس. دير دير هاك نسب. قبل ما نخطبك قلتي لي نطلب الهنا. فهمي امك وفهمي خوك اللي راح ديها. شوالا تهضري معاه في التليفون. انت مالك؟ علاه مرتك ما هضرتش معاها في التليفون؟ راه كديروا هاك، اي couple يهضر في التليفون يتفاهموا كي راكم باغيينهم يتزوجوا. هيا ثبت شطايطك وجيب الخاطر. فيها السنوسي خويا اسمح لي، خرج راجل لوجه وقلعنا الخاتم. اقلعوا اقلعوا اقلعوا. فيك العالي. تستاهلوش الرجال، ما تبغوش الرجال نتوما. والله الا تعودت. السنوسي خويا علاش شدات كلها ارواح. غدوة ولد عمك يجي يخطبك، ولد عمك العكلي هو راجلك. العكلية كي العكلي هذه؟ زيد زوزي ولدي وخليها تزوج زوزي. جات العكلية هذا. زواج اخر الزمان.